هذا هو مخرج ال 5 South، العلامات. وشوفوا الاوساخ، احنا هنا بال downtown، انتبهوا، باعوا ال homeless people، ال community مسوين camp. باعوا، شوفوا كمية الاوساخ وال homeless اللي موجودين هنا. باعوا، هذا هو مدخل ال freeway، ال ramp احنا نسميه، okay. وباعوا هنا، هاي الحقيقة. هواية اكو ناس ما تصور لكم هذا الجانب اللي موجود في كاليفورنيا او بعض الولايات. Here is some food. Thank you, sir. Thank Of course. ويا هلا بكل المتابعين والضيوف الطيبين اللي موجودين بالقناة. طبعا احب احييكم واحد واحد اللي جاي يشاركني ويتابعني ويساعدني ويشجعني على تنزيل والاستمرارية. مثل ما شفتوا، هاي بداية ال ramp شلون كانوا مسوين camp والاوساخ، طبعا ريحة تكرمون قذرة كلش، بس هاي شو تسوي؟ هي هاي اكو جوانب سلبية موجودة في امريكا. وهسه حاليا منطلق وانتم منطلقين وياي على ال facility، شركة امازون. راح اروح اسوي لي route حتى نشتغل نسوي المالات. تعرفون اليوم اثنين، حبيت اطلع شوية اصور لكم، انه شوية شوية لازم اوريكم شغلات، وايضا الاستمرارية مهمة جدا بالقناة. تقريبا بحدود ال 20 دقيقة ونوصل ان شاء الله. هاي شنو؟ ال highway patrol، wow، طاير طاير على فد مهمة صايرة. واكيد بالفعل shout out to CHP، تحياتنا ال California Highway Patrol على الشغل مالهم. they doing very very great job، يحلون المشاكل وال accidents واي شيء يصير هنا على ال freeways. ملتزمين جدا وجاي يشتغلون. It's December، هذا الشهر 12. فيلا، ما بقى شيء ونوصل لل facility، طبعا بمنطقة قطاع South Otay Mesa، هاي تصير قريب ال border على المكسيك وتيوانا. فخليكم، راح تتونسون ونتعرف على مناطق جديدة ونسوي شغل ايضا. يلا عيني، لبسوا الاحزمه لانه راح نطير، بس هاي hybrid ما تمشي سريع. وهذا هو ال 905 freeway، المخرج يا اصدقائي. طبعا اكو west و east، احنا راح ناخذ ال east. Color coded just to keep me sane. My world is finally. وعلى هاي ال semi truck امازون، كلنا طالعين بوجهنا للمقر. هذا المقر بالذات اني ابد ما مشتغل بيه، بس مبين انه راح يكون busy، لانه south بصف المطار CBX وال border، وعندكم من هنا منطقة تشولو فيستا، الاوتاي، البونيتا، هذول كلش busy، والناس دائما توصي اونلاين، كسولة ما يروحون يسوقون. فراح نشوف ايش قد راح اليوم نودي طلبات، ممكن 200، ممكن 50، ممكن 40، الله اعلم. وهذا هو المخرج، لاميديا exit 7، 7 7 رقم lucky number هذا. ويظهر انه الامازون truck وراي وراي، يعني طالعين كلنا بوجهنا للمقر. طبعا هاي المنطقة بالذات قبل 10 سنين غير كانت تصير بيها جرائم مو طبيعية وتخوف جدا. اوتاي كان كلها مناطق تهريب لانه ال border قريب، وايضا شباب وصبايا، اذا جاي تفهمون علي، تسمعوني، كانت حتى تصير بيها يعني سوالف المخدرات والقتل، يعني رهيبة. هنا كانت المافيات والعصابات كلها يسوون هاي العمليات مالهم، ال operation كلها هنا هاي المناطق، لانه border قريب وبنفس الوقت چوله. شوفوا چوله چوله. طبعا اكو هناك مقر لاخ مال امازون، فرع لاخ facility، تفرجوا. واني هسه وصلت هذا، يعني كلش كبيرة المدينه، وما اعرف شنو اقول لكم، كانت هواية تصير سوالف بيها تالي الليل. هاي تشوله من جهة الثانية تكون الحدود مال المكسيك، فدائما يعبرون منا، لا اكو حايط ولا اكو دولة ولا اي شيء. المهم وصلنا احنا المقر، ال facility، هذا هو المدخل. لازم القي لي مكان حتى اطبق واسوي check in، ووراها نستلم البضاعة اللي نريد نوصلها. انا ايش حكيت؟ ايش قلت؟ قلت لكم راح تكون كلش busy. باع، انتبهوا، شوف هواي سواق جايين، كلها تريد تشتغل، الدنيا كلها واقعة، ماكو فلوس والغلا. فالناس لازم تشتغل حتى شنو؟ تقدر تعيش. اكيد، لانه تعرفون بسبب التضخم، ال inflation، يسموه inflation، يعني التضخم، الناس ما جاي تقدر تعيش. اي شغله لازم يشتغلوها، والدفع جدا قليل والمصاريف عاليه. مع الاسف هواي ناس هسه جاي تعاني، تحس نفسها كانه عبيد، لانه انت هنا بس تعيش على مود تدفع، تشتغل تدفع اللي انت قد مصروفك، وهذا الشيء غلط. ما كانت هيك، ما كانت. يقولوا لي check in after 4:15 p.m.، يعني بعد 4:15 اقدر اسوي check in. وهذا هو المدخل للمقر، ال facility. wow، باع شكبرته، ما شاء الله، سماعات واغاني واجواء. هنا نسوي check in. السواق كلها لازم تسوي check in، ال driver's license مالهم. فاكيد سويت check in. حاليا الوقت 4:17، اقدر اسوي check in. Yes, we have to wait. Yeah, you have to wait. سويت check in، بس دا يقول اكثر من 30 دقيقة لازم ننتظر، لانه دا يسوون prepare، حسب ما قالت لي هاي البنية هنا. That's what they'll do. اذا تاخروا 30 دقيقة عبرت، يدفعوا لي الراتب ويقولوا لي روح، لانه السبب من عندهم. هذه المعلومة كلش عجبتني وحبيتها، انه اذا انت ما سووا لك route، يعني they didn't prep it، ما حضروا لك الدليفري مالتك، الباكجات، تقدر تروح للبيت ورا 30 دقيقة. هسه انا جاي انتظر، عبرت تقريبا 5 دقائق. خلي نشوف، يجوز ما ينطوني ال shift ويدفعوا لي عليه، وهذا الشيء كلش حلو من امازون. شباب، نطوني schedule route على stage 159، 159. خلينا نقرا هنا فوق. وهذا هو 154، 159. هيان هنا نطوني هاي ال vest ال orange، orange، اي برتقاليه، لانه ما عندهم الزرقاء المكتوب عليه امازون، فلازم تلبس ال vest الصدريه، احسن الك وقايه وايضا حمايه الك، protection. stage 159، هاي 159، نسوي لها scan. وباعوا شقد، ما شاء الله، هاي كلها لازم اوصلها. بعد ما سويت scan لل barcode، طلع عندنا 46 package لازم نوصلها. بعد ما فنشت ال pick up، هسه نجي ندفعها، نطلع برا نعبي السيارة يابا. راح اعطيكم نصيحة: قبل ما تبدون تبلشون تحطون الباكجات بالسيارة، لازم ترقموها، فلازم تجيبوا وياك قلم او marker، لانه مرات ما يحطون ال sticker، حتى لا تخربط، كل شيء يصير بالتسلسل. فهاي لازم تتعلمها، النصيحة من عندي بوجه الله، اريد افيدكم تعرفون. شوفوا، هاي لازم تسوي لها scan حتى نعرف ايش قد رقمها، 14، فنكتب هنا 14. ظلمت الدنيا بسرعة، بس شوفوا لي السيارة، عبيتها full. شوفوا، صارت full house. wow، لي قدام الصدر، لي ورا، باع وال trunk. هسه نسد ال trunk. طبعا حلو بسيارتي انه اقدر اسد ال trunk هيك. شوفوا، رهيبة، بيها مواصفات حلوة. وهسه ننطلق سوية على ال location، الطلب الاول. يا الله، طبعا هو هذا ال exit. شوفوا، كله بي speed bumps. ما شاء الله، هواي عالم جاي تجي تحمل البضاعات وتوصل. لو جعفر. وينك؟ ماكو. اي والله، مشغول كلش. وينك، بالكاهول؟ لا، بالشغل. هذا جعفر vlog دق علي يسأل. انا ما مختفي، صدق انا كانت مشغول. عندك سيارة، قلت بعد ما تمشي. لا، بس انا مشغول، يعني تعرف يا المتابعين، انتم شهود، ما جاي انزل فلوقات يومية، ما جاي اقدر، جاي اشتغل حبيبي. واخيرا وصلت ال location، البيت الاول. بس شوفوا لي هنا الزيان مال كريسمس. طبعا تعرفون احنا شهر ديسمبر، شهر 12، فيحتفلون بهاي ال decoration، يسوون بالشوارع والبيوت، تفهمون شلون؟ طبعا بالمناسبة هاي الدليفري بيها two packages، هسه اوريكم. انا مصفطهم كلهم بالتسلسل. هذني الاثنين راح نسوي لهن scan ونسويها ديليفري. كالعادة نسوي scan الوحدة وحدة، وهسه نروح نوصلها. طبعا الباب مكسور، والحلو عندهم تسلا، بس ما اعرف اذا اكو كلب لو لا. اكيد نطق لهن صوره، finish. مو كثير بعيده. delivery number 2. حبايب قلبي، واني بالشغل خابرني بشار، هنا موجود على الخط وياي. سلم على المتابعين يابا. هلا بالمتابعين وهلا بالشباب الحلوين. شرق. زقه زقه. صورة. دار دار، احلى متابع بيك يا القناه. اي بشار، شنو الاخبار؟ تمام، زينه، انت شلونك؟ هاي شغل، تعرف، Amazon Flex. قول. اقول لك نريد نرجع نعمر الزي انا وانت، يلا. يلا، ها هي، سوي عليها محتوى. جاي تسمعون شباب؟ راح نشتغل عليها ان شاء الله ونرجعها احسن من الماضي. اي، احسن من قبل. طبعا. احساسي جاي يقول لي هذا البيت هذا. ما شاء الله، حلوة البيوت من تزين هيك على الكريسماس، تعرفون. 5606، اي هو هذا. نجر الصورة الزينة، شرق، finish. خل انطيكم معلومة: كل سنة تصير مسابقات بأغلب المدن وال cities اللي موجودة، المناطق، شوارع، يسوون هاي ال contest مال كريسمس الزينة. فمرات راح اصور لكم ان شاء الله، اذا فتت بهيجي neighborhood اوريكم انه شغلات مجنونه يسوون بالزينه، يعني يبتكرون. وهاي هسه تشوفون ان شاء الله، افوت امر من هيجي مناطق وراح انتم تنبهرون، تعجبكم هيجي شغلات. شوفوا لي هذا البيت، لكن باعوا لي ذاك شحاط فوق السقف، ال rooftop، وايضا بال garden، بالحديقه، باليارد. باع هنا طشه حجي، حلوه هاي. oh my God، شوفوا لي هذول البيوت ايش قد حلوه الزينه مالتها. wow، انا ايش قلت لكم؟ باعوا، راح تشوفون هوايه بيوت مسوين contest، يعني مسابقه انه منو افضل من منو. باعوا هذاك المقابيلهم همين، نفس الشيء بالافلام مال Home Alone وهاي الشغلات اللي تشوفوها اكيد يعني بالافلام. اوه، هاي fire department، الاطفاء، طالعين بذاك الصوب. وصلت لل location، I have parked. نفس الشيء ونسوي لها scan. عبرت، وصلت للبيت. عندهم كلب، كلوب ينتظرني. ويلي على الكلب. تنطق صورة. you welcome. طق لك صورة كلب، يلا. كلب كلوب جرب. thank you so much. نرجع الى السيارة. اوه، هذا البيت اللي مزينيه كلش حلو. خلينا نطبق مقابيله. wow، ايش قد حلو. طبعا اتذكر اني جاي هنا قبل، موصل لهم طلب يمكن. شق الصورة الحلوة ويا الفلاش، شرق، ونسوي finish، نفنشها. اللي بعده، ال address كلش قريب، يعني اقل من دقيقة. هذاك هو، هذا هو البيت. هنا راح احط لهم اياها ونجر الصورة الحلوة وياها ال address اكيد. that's it، finish. كلها سريع، بيت يم بيت، يعني ما يستغرقك، مرات اكثر شيء 5 دقائق البعد. واللي بعده 3 minute، 3 دقائق. ايش قلت لكم؟ هذولي 100% معاندين بعض. شوفوا، واحد مقابل الثاني. باع ذاك، wow، حاط له ديناصور وشغلات. لا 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 لا، لا، رهيب هذا، رهيب المنظر هنا، رهيب. wow، no way. شباب، صبايا، تفرجوا. اويلي، باعوا هاي السيارة ايش قدوتها. wow. اقول لكم، شفتوا هذا البيت لو ذاك؟ انا اقول هذا احلى. هاي الدليفري بالذات بنفس الشارع، يعني بيت بصف بيت، فهسه راح نوصلها. طبعا شفت bunny، هذا الصغير الارنوب، طفر. انشق صورة الحلوة، بس شنو البيت مزنجلي بقى المحجل. وهسه ننتقل delivery number 2. طبعا عندهم كاميرا وكل شيء، حاطين چراغ صورة. فنشنا 2 in 1. شفتوا 2 in 1؟ كلش يعني شيء سهل هذا البرنامج. قلت لكم امازون وجيتسو، يعني يا ريت تقدمون عليه وتشتغلون، لانه كلش مفيد وسهل، وتتحرك كيفك، انت تختار الوقت اللي يناسبك وتشتغل على schedule وتاخذ لك route. تفتهمون شلون؟ بالمناسبة ال delivery over there، يعني كلش قريبة، فنزلت من السيارة حتى اشوفكم واصور لكم. باعوا هذا مدخل هذا البيت، شقد حلو. يا الله، ان شاء الله الله كريم يصير عندي هيجي بيت، هيجي crib، يعني يكون اسمه crib، بيت يخبل. شوفوا هذا هم حلو، بس شنو مو كلش مزينه مثل ذاك، لكن باعوا لي التكتيك والاناقه والترتيب، ما شاء الله حلو. حتى فوق باعوا، ما مبقي شيء ما مسوي. واخيرا صفيت اللي موجوده عندي هنا كلها بالصدر اللي قدام. هسه راح نحول اللي موجودات هنا اللي ورا، اللي هي 10، 11، 12، 13، 14. شوفوا 14، هذول كلهم نحطهم بالصدر حتى شنو؟ تصير عندنا سهولة انه نرجع نسوي كالعادة الدليفريات بالتسلسل. تفهمون شلون؟ طبعا ماكو ولا افضل ولا اسهل من تكون مرتب. شوفوا هاي two packages، هسه راح اوصلهم وننطلق، نظل نكمل. تعرفون يعني هاي ابتليت ولازم اشتغل ويا جيف بيسوس. يعني تفضل تفضل. شوفوا هاي العرويجه، لا يعطوك رقم الدور، ادق عليهم ماكو، يعني ال lock ما اقدر افتحه، وما حاطيه حتى بال instruction ما حاطين. فايش راح اسوي؟ راح الغيها للدليفري مال هذول ال two packages اللي هنا موجوده، ولازم ارجعهم لل facility. تصدقون لو ما تصدقون، الله سلط لي بنيه، الف الحمد لله والشكر، فتحت لي ال gate، وهسه خلصت الدليفري، الحمد لله والشكر. هذني هم two packages لهذا البيت والثاني، طلعوا حتى بنفس المجمع. 4820. خلينا نشوف ايش قد الكود. 1، فتح، صح. جر صورة كالعادة، شرق صارت. شباب، تعرفون شغلة؟ رجعنا لنفس المجمع، فهسه apartment 10. هياتو، هاي مال مصالوة، مصلاوي يابا. هياتو رقم 10. تحياتنا للمصالوة، او يطلقون عليهم يسموهم مواصلة من الموصل. يابا تراني هم من الموصل، ها، تحياتنا لاهل الموصل. يا رب ايش قد حلو هذا البيت، wow. بس باعوا لي هاي المنطقة والشارع، يحبون السيارات ال low rider، ماطورات. باع هاي السيارة وباعوا هذيك ال build، وحتى عندهم هذه ال ATVs، باع الدباب هذا مال جبال. والله عندهم يعني car guys بهذا الشارع. شوفوا مثل هذا كلش simple مسوي البيت، حتى هذا يعني شيء بسيط مزينين، بس احلى من هذول اظلم. شنو هاي مظلميه؟ ذاك من ما حلو، هذا هم حلو البيت simple. شوفوا لي هاي السيارتين، وحده زرقاء وهاي اللخه حمراء. لا شلون ذواق، شوكليت مسويهن. هاي جولة هيجي باع tour، دا اوريكم البيوت. باع ذاك حاط Minions، هنا حاط Grinch، وهذا ال Ice Man. ما شاء الله، شوفوا هذا البيت. كالعادة نجر صورة. عندهم package لخ، شراق، finish. انتبهوا لي وشوفوا هذا البيت شلون طابق RV، شقد حلو. مع العلم هو قديم بس كلش نظيف. هذا يتنقل به حول الولايات، يعني بيت متنقل. شوفوا مثل هذا البيت ايضا عنده واحد هم يعتني به. هذاك كان مغلف تايراته، هذا لا. شوفوا، هذا يمكن يطلع بيه بالاسبوع مره، بالشهر مره، بس لاحظوا شقد يتونسون ويعيشون حياتهم. تلقاه عنده اكثر من سياره وعنده هاي الفولت الكهربائيه. هذا هو المنزل اللي راح اوصل له ال package. شوف الزينه، وايضا عندهم هاي لاند كروزر، wow، هم تلقاها شلون لون مفضل، مميزه والله. عندهم كلب كلوب، جاي تسمعون؟ الحب اتصلت علي، بدها تقول لي وينك؟ I'm working, baby، trabajo. Pinche trabajo. Why you don't answer me? مشغول، I'm busy. تعرفون الحلو بال app امازون، تقدر تفتح البوابات، ال gate مثلا، ذولا اقدر هسه افتحهم عن طريق التليفون، بس جاي تصير مشكلة حاليا، ما جاي ينفتحون ال gates. اني مجربها سابقا، actually it works، تشتغل، بس ما اعرف اليوم ليش ما جاي يشتغل. ال CHP ذاك هو طاير، شغل الاضوية مالته وحول، ما اعرف شنو صاير. ضببت، يعني ضباب وضاب، يعني ضبب، يعني شنو؟ ما تقدر تشوف، البرد. شوفوا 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 هاي ال semi truck، wow. تعرفون من تصير الساعة 11 بالليل يتكنسل كل ال shift، يعني شنو؟ يلغوه. فاتصلت عليهم، قلت لهم يعني شوية دا اتاخر، لانه تعرفون البيوت من تريد تدخل ال access code، ال driving، هاي السيارة بطيئة، دا تعرفون. فقالت لي don't worry، هم ثمان دليفريات، رجع لنا اياهم ال packages لل facility مالنا، ال location. فعندي بال GPS بالتليفون يقول لك return packages. هسه رايح بطريقي اشمرهن حتى شنو؟ يعطوني ال payment مالتي واحصل الفلوس. يعني تعرف بعد عمك جيف بيسوس بعد بظهرنا. بس والله حبيتهم شركة امازون. تمنيت عمي ايلون ماسك يخليني اقابل جيف بيزوس، اقول له اعطيني فد billion dollar، ديني اياهم، ارجع لك اياهم باكر. هاي شنو هاي؟ ضباب، والله ما جاي اشوف، كلش قوي الضباب هنا، حيل معدوم الرؤية، صدق كذب ماكو عالم، وحيدا في ال facility، ماكو شغيلة، ماكو عالم. شوفوا، جايهم الساعة 11:30 بالليل، فارغ. هاي شنو؟ ذولا بعدهم يدفعون بالعرباين العمال. زين مفتحين، خل نرجعها لل facility. يلا، سويت لهن scan، بس باعوا ال return bin صاير بها، باعوا. فراح نحطها هنا الباكجات، لانه full house صايره، مقبطه مقبطه. شوفوا، هواي عالم ذابين ال packages هنا لانه هذه full. زين، جيبوا وحده لخ. shout out الجيف بيزوس، عمي حط لنا وحده لخ هنا، هنا، اثنين، ثلاثه، قبت. شوفوا، يلا يا جماعة، تعرفون شغلة؟ اني قببتها، يعني فوق ما هي دت شو اسمه، خليتها تريع بالزايد، يعني هي فوق ما انفجرت هسه. وكالعادة نسوي exit، speed limit طبعا monitored هنا. اي، فشوفوا هاي ال semi trucks مال امازون، وهذول بعدهم يدفعون بالعرباين. طبعا وين ما اروح القى ذولا مقابيلي بوجهي، جماعة ال semi truck، شركة امازون. شوفوها، ما شاء الله، تحفة. وهسه اجيت الطربوش. تعرفون بعد كل هذا اليوم، الشغل والتعب، لف ودوران، اريد اكل، فيبقون لل2 بالليل. وايضا هم انا راح استخدم الانترنت لان عندهم free WiFi حتى امنتج وانزل لكم ال vlog. بعد شو تريدون؟ وهذا داني. حبيبي، حبيب قلبي، اها. احلى شباب سوريا. اها. يابا داني بعد. زلمتي والله. حبيبي داني، دنو، عمر موجودين هنا، دائما يتواجدون، لانه تعرفون يبقون لل2 مثل ما قلت. فهسه راح اطلب لي اكل وننهي ال vlog هنا. لا تنسون اشتركوا بالقناه وفعلوا الجرس، وايضا اعطونا like وشيروا الفيديو يابا، ونشكركم على الدعم، لانه ال vlog قرب يخلص وننهي بطربوش يابا.